تعالوا أقول لكم إزاي بكيسين شاي أخضر نقدر نعمل ال3 وصفات التحفة دول للبشرة، واللي هيخلصوا البشرة من الدهون الزيادة، حبوب الشباب وأثرها، الرؤوس السوداء، وكمان هيخلوا البشرة نضرة وبتلمع. ده غير إننا هنعمل كمادات تخلصنا من الهالات السوداء وانتفاخات العيون. يلا بينا نبدأ. أول وصفة معانا هنعملها هي فيس ميست أو بخاخ. بيساعد البشرة إنها تتخلص من الدهون الزيادة، الحبوب وأثرها، وبيخلي البشرة فريش ونضرة جدا. حقيقي هايل للبشرة الدهنية والبشرة اللي بتعاني من الحبوب. عشان نعمله هنحتاج طبعا للشاي الأخضر، استعملوا أي نوع بس يفضل يكون نوع كويس. هاخد كيسين من الشاي الأخضر وهصب عليهم مية مغلية وهسيبهم لحد ما يتنقعوا كويس وكمان الشاي يبرد. أول ما يبرد هاخد الكيسين ومش هنرميهم، هنسيبهم على جنب عشان هنعمل بيهم وصفة حلوة قوي. هجيب دلوقتي طبق واحط فيه معلقتين كبار من الشاي، وهشيل باقي الشاي عشان هنحتاجه في وصفتنا الجاية. هجيب مية ورد تكون طبيعية 100%، وهحط منها معلقة واحدة صغيرة، وهجيب جل صبار نقي وهحط منه هو كمان معلقة واحدة بس صغيرة. آخر حاجة هحتاجها هي زيت شجرة الشاي، وده اختياري بس هو حقيقي رائع في التخلص من حبوب الشباب وتقليل إفراز الدهون. حطيت منه نقطتين صغيرين قوي، وهقلب كله مع بعضه لحد ما جل الصبار يدوب. هجيب دلوقتي أي إزازة بخاخ فاضية عشان أحفظ فيها المست اللي عملناه. هنصب فيها المست بتاعنا. قبل كل استعمال هرج الإزازة كويس وارش منه على بشرتي، وبجد نتايجه حلوة جدا. هنستعمله مرة الصبح ومرة بالليل. مدة صلاحيته هتكون من 7 ل10 أيام في التلاجة. تاني وصفة معانا هي كمادات العيون دي، واللي بيها هنقدر نتخلص من الهالات السوداء وانتفاخات العيون. ده غير اننا نقدر نستعملها كتونر للبشرة، باننا ناخد قطعة ونمسح بيها على بشرتنا، ونتائجها بجد فعالة ومبهرة. عشان نعمل وصفتنا هنجيب باقي كوباية الشاي، والقطن اللي بنستعمله في ازالة الميك اب، واي علبة او برطمان فاضي عندك. هحط 14 واحدة على عدد ايام الاسبوع، لاني لو استعملته كتونر فانا هستعمل واحدة الصبح واحدة بالليل، ولو استعملتها ككمادات لعيوني هحتاج طبعا 2 في اليوم. حطيتهم في العلبة وهحط عليهم الشاي بتاعنا لحد ما اتأكد ان كل القطن اتشرب من الشاي. وبكده بقى عندي كمادات للعيون وكمان تونر طبيعي بمكون واحد بس لكنه فعال جدا. هحفظه في التلاجة ومدة صلاحيته هتكون اسبوع واحد بس. اخر وصفة معانا هي برضو 2 في 1، صنفرة وكمان ماسك للبشرة. يمكن يكون ده افضل ماسك للبشرة الدهنية انا شفته في حياتي. بيقلل جدا من افراز الدهون، فبالتالي بيخلص البشرة من الرؤوس السوداء والحبوب وحتى اثرها. ده غير انه بيخلي البشرة ناعمة وشكلها اصغر. عشان نعمله هنحتاج لكيسين الشاي اللي احنا سبناهم على جنب في اول الفيديو. هنقصهم بمقص وهنفضيهم في طبق. هنجيب عسل وهنحط منه معلقة كبيرة او معلقتين صغيرين. هنقلبهم على بعض، وممكن اننا نستعمله زي ما هو كده او نضيف مكون اخير سحري وهو الشوفان المطحون او دقيق الرز. انا ضفت معلقة شوفان مطحون صغيرة، وعاوزة اقول لكم ان سواء الشوفان او دقيق الرز اي واحد فيهم هايل جدا للبشرة الدهنية وحبوب الشباب. هنقلبه كويس وهيبقى شكله كده بالظبط في الاخر. هنحطه على بشرة نظيفة ونفركه لمدة 5 دقايق ونسيبه 8 دقايق على بشرتنا، وبعدين نغسله بمية فترة بعدها مية ساقعة. هنستعمله مرة واحدة بس في الأسبوع، وأوعدكم إنكم هتشوفوا نتيجة هايلة من أول استخدام. وبكده نكون خلصنا وصفاتنا الفيديو النهاردة. لو الفيديو ده عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب لو لسه مش مشتركين، ولو جربتوه قولولي رأيكم ايه عنه في الكومنتات. أشوفكم في فيديو جديد عن قريب إن شاء الله. باي.